اليوم حنا كنجتمعوا في واحد الحدث اللي جدا مميز، الحدث ديال pre-departure event ديال Diravenir، اللي كنجمعوا فيه الطلبة ديالنا قبل ما يغادروا المملكة المغربية باش يكملوا الدراسة ديالهم على برا. حدث مليء ب les émotions اللي تلاقينا فيه بالطلبه، ابائهم وامهاتهم من مختلف مناطق المغرب، باش نسيليبراو معاهم هاد le moment ديال النجاح ديالهم. And I was running far away. Would I run off the world someday? Nobody knows, nobody knows. I was dancing in the rain. I felt alive and I can't complain. But no, take me. وبحكم انني اكثر وحده كنت كندوي معكم يوميا، انا عارفه شحال ديال الوقت والجهد خدا منكم ال process، وعارفه شحال ديال stress كيعيشوا كل واحد فيكم. ولكن ان شاء الله الثمرة ديال هذا الشيء كامل غادي تكون شي حاجة اللي زوينة بزاف، مستقبل زوين كيتسناكم سواء في الصين سواء في قبرص، وان شاء الله غادي تفرحوا والديكم. For a moment I thought you were here, but then again. كل واحد في هذا le groupe كانت عنده الدراسة على برا مجرد حلم. اليوم بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل Diravenir قدر هذا الحلم انه يتحول لحقيقة على ارض الواقع. شكرا لكم حيت وضعتوا الامال ديالكم فينا، بغينا نبارطاجيو هذا الحلم معكم ومع والديكم. And I was running far away. Would I run off the world someday? Nobody knows, nobody knows. And I was dancing in the rain. I felt alive and I can't complain. But no, take me. النقطة اللي كتجمعنا بالطلبة ديالنا هي الإيمان أننا حنا كاملين غنوصلوا نديروا avenir. اليوم حنا فرحانين بزاف لهذا الشيء اللي وصلوا له. السلام عليكم، مرحبا بكم عند Diravenir. Un grand merci حيت شرفتونا اليوم وجيتوا عندنا من المغرب كامل، كاين اللي جا من الشمال، كاين اللي جا من الجنوب، يحقق لكل واحد le rêve ديالو، que ce soit الاخ ولا الاخت، وباش ان شاء الله تكون نتيجة زوينه. واخر مرحلة هي المرحلة ديال الفيزا، واللي كنوجدوا فيها اخر الوثائق قبل ما كيمشي الطالب للوجهه الدراسية ديالو. وهذوك القيم اللي بنينا عليهم Diravenir، من بعد جويناونا ناس اللي هما l'équipe ديالنا اليوم، اللي فيهم نفس القيم، القيم ديال الصراحة والشفافيه. كنحاولوا نكونوا معكم صريحين وشفافيين في اي حاجة كتعلق بالمسار الاكاديمي ديالكم. كنحاولوا اي décision خديناها في Diravenir تكون كتاخذكم نتوما كالمركز ديال هذيك la décision، تكون صالحكم نتوما الاولين، يعني تكون مزيانه ليكم. والناس اللي قلت لكم اللي جويناونا، اللي تعطينا واحد الموضوع جديد. Exactement, c'est tout. في الماكلة كنفيريفيها واش حلال. كاين داك شكون اللي ما كيهضر بال Chinese؟ نور الهدى، شنو كتعني ديك الكلمة؟ Look for 清真. Donc هاد الكلمة هادي 清真 كتعني ان الماكلة حلال، يعني نقدر ندخل ونقدر ناكل، ما كاينش مشكل. كل واحد فيكم راه مستقبل، يعني هنايا قدامنا اللي كنشوفوه، هذه vraiment واحد المسؤولية اللي كنحملوها على العاتق ديالنا نهار مورا نهار. داكشي علاش كنانفيتيكم انكم تتفقوا بزاف على l'équipe ديال Diravenir. Merci beaucoup. غنخليو الباب ديال الاسئلة شوية خفيف كيف ما قلت لكم باش نكملوا. كنت خايفة على بنتي، فملي شفت الناس وشفت الآباء وهذا، دابا الحمد لله في أيدي آمنة. كنتمنى التوفيق للجميع إن شاء الله و bonne continuation l'équipe. كنشكر جميع l'équipe ديال Diravenir، وبالتوفيق ان شاء الله لجميع الوليدات اللي غاديين. Diravenir اللي يساعدوا الطلبة باش انهم يمشيو يكملوا قرايتهم على برا ب des bourses اللي مزيانين وبلايص اللي مزيانين. كنشكرهم بزاف، كنشكرهم على هاد l'événement الزوين اللي داروا لينا، اللي استفدنا منه بزاف ديال الحوايج وعطاونا بزاف ديال المعلومات اللي غادي يفيدونا فاش غادي نمشيو تما ان شاء الله حنا كطلبه. كنشكركم بزاف. شكرا بزاف la famille Diravenir. Pour moi c'est pas une équipe ولكن une famille. الا بغيت نديسكرايبي ال journey ديالي في Diravenir، يمكن نديسكرايبيهم في two words: outstanding, incredible journey. صراحة من الاول حتى الاخر غادي معاك step par step، داكشي smoothly. صراحة اي حاجة بغيناهم فيها صراحة عاونونا بزاف. Un grand merci à toute l'équipe اللي عطاونا الثقه. صراحة Diravenir ماشي agence عاديه. وانما كنحسوا بها عائله، عطاتنا الثقه، la motivation، ونتمنى ان شاء الله نديروا un bon avenir مع دير Avenir. ال team كاملة كانت واعرة بزاف، وكنشكرهم على كل شيء داروه معنا. vraiment كانوا فوق التوقعات وديما معنا في الخيب، في الزوين، في الصبر، في كل شيء. كنبغي ننصح كل شيء، اي واحد بغى يجي، يجي لدير Avenir، حيت ثقوا بيا ما غاديش تندموا، غادي تكون احسن décision عندكم في حياتكم. انا هاد البنات ما عمرني غنسى الخير ديالهم، لا هما لا l'équipe ديالهم. فرحونا بزاف، هاد الفرحة اللي ما قدرتش انا نفرحها في جامعات هنا في المغرب، اللي ما تقبلتش بنتي اللي جايبه 16 sciences physiques ودفعت المدارس وما جابش الله. ولكن الحمد لله لقينا دير Avenir، وصلتنا لداكشي اللي كنا ما كنحلموش به. ما قدرتش باش نعبر، لان داكشي اللي قالوه كيوصلونا ليه اكثر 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 اكثر. انا كنشكرهم بزاف واحد بواحد.